السلام عليكم أستاذ علي، أمانة عليك توصل هذا ال voice للشخص اللي مقصر وياه بقد حبي إله، هو الشاعر سجاد المالكي. أنا آسفة على كل شي بدار مني اتجاهه، آسفة لأن ما كنت على قدر مسؤولية حبي إله. بدون ما تقول له اسمي هو حيعرف، وأني صار لي سنة أنتظر الرد منه وماكو غير هالفرصة، وأتمنى تحرجه أمام ذواقين الشعر، بلكي نرجع مثل قبل وأحسن. ووعد مني الموت ما أتركه، وأحبه كلش هواية. وداعت ثقل نومك وخفة دمك، طايح لأن ظليت شايل همك، بس بعد لهنا حدي ما أقلك ليش تشتاق ما تشتاق ظلت يمك، أو لا تهتم أنا أتحمل من أتوجع، من ما أسمعك بغانيك أسمع، وما أعتب احنا بوقت ما يرد لي روح، الفلوس قامت لو مشت ما ترجع، ثق لو مقصر كان يم تطول، تكثر معزته باهتمامه يقلل.